بسم الله الرحمن الرحيم. يبطل كل سحر على الرأس. بسم الله الرحمن الرحيم. يبطل كل سحر على الرأس. بسم الله الرحمن الرحيم. يبطل كل سحر على الرأس. بسم الله الرحمن الرحيم. يبطل كل سحر على الرأس. بسم الله الرحمن الرحيم. يبطل كل سحر على الرأس. بسم الله الرحمن الرحيم. يبطل كل سحر على الرأس. بسم الله الرحمن الرحيم. يبطل كل سحر على الرأس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يبطل كل سحر على الرأس. بسم الله الرحمن الرحيم. يبطل كل سحر على الرأس. بسم الله الرحمن الرحيم. يبطل كل سحر على الرأس. بسم الله الرحمن الرحيم. يبطل كل سحر على الرأس. بسم الله الرحمن الرحيم. يبطل كل سحر على الرأس. بسم الله الرحمن الرحيم. يبطل كل سحر على الرأس. بسم الله الرحمن الرحيم. يبطل كل سحر على الرأس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله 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 إن الله لا يصلح عمل المفسدين. بسم الله الرحمن الرحيم. يبطل كل سحر على الرأس. بسم الله الرحمن الرحيم. يبطل كل سحر على الرأس. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. يبطل كل سحر على الرأس. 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 يبطل كل سحر مرشوش أثر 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 على الرأس. بسم الله يبطل كل سحر مرشوش أثر على الرأس. بسم الله يبطل كل سحر مرشوش أثر على الرأس. السحر إن الله سيبطله. بسم الله الرحمن الرحيم. يبطل كل سحر مدفون أثر على الرأس. يبطل كل سحر مدفون أثر على الرأس. بسم الله يبطل كل سحر مدفون أثر على الرأس. بسم الله يبطل كل سحر مدفون أثر على الرأس. بسم الله يبطل كل سحر مدفون أثر على الرأس. بسم الله يبطل كل سحر مدفون أثر على الرأس. بسم الله يبطل كل سحر مدفون أثر على الرأس. بسم الله يبطل كل سحر مدفون أثر على الرأس. بسم الله يبطل كل سحر مدفون أثر على الرأس. بسم الله يبطل كل سحر مدفون أثر على الرأس. بسم الله يبطل كل سحر مدفون أثر على الرأس. يبطل كل سحر مدفون أثر على الرأس. السحر إن الله
سيبطله السحر إن الله سيبطله السحر إن الله سيبطله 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 السحر إن الله سيبطله السحر إن الله سيبطله السحر إن الله سيبطله بسم الله يبطل كل سحر مأكول ومشروب أثر على الرأس بسم الله يبطل كل سحر مأكول ومشروب أثر على الرأس بسم الله يبطل كل سحر مأكول ومشروب أثر على الرأس بسم الله يبطل كل سحر مأكول ومشروب أثر على الرأس بسم الله يبطل كل سحر مأكول ومشروب أثر على الرأس بسم الله يبطل كل سحر مأكول ومشروب أثر على الرأس بسم الله يبطل كل سحر مأكول ومشروب أثر على الرأس السحر إن الله سيبطله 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 بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله يبطل كل سحر مأكول ومشروب أثر على الرأس بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يبطل كل سحر أينما كان وحيثما كان يبطل كل سحر أينما كان وحيثما كان يبطل كل سحر أينما كان وحيثما كان بسم الله يبطل كل سحر أينما كان وحيثما كان بسم الله يبطل كل سحر أينما كان وحيثما كان بسم الله يبطل كل سحر أينما كان وحيثما كان بسم الله يبطل كل سحر أينما كان وحيثما كان السحر إن الله سيبطله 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 بسم الله يبطل كل سحر في الرأس فوق الرأس أمرض وعطل وقيد وربط يبطل كل سحر في الرأس فرق وأمرض وعطل وقيد وربط بسم الله يبطل كل سحر في الرأس فرق وأمرض وعطل وقيد وربط بسم الله يبطل كل سحر في الرأس فرق وأمرض وعطل وقيد وربط بسم الله يبطل كل سحر في الرأس أمرض وفرق وعطل وقيد وربط بسم الله يبطل كل سحر في الرأس فرق وأمرض وعطل وقيد وربط بسم الله يبطل كل سحر في الرأس فرق وأمرض وعطل وقيد وربط بسم الله بسم الله بسم الله يبطل كل سحر أمرض وعطل وفرق وقيد وربط أعوذ بالله من الشيطان الرجيم السحر إن الله سيبطله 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 بسم الله تحل عقد الرأس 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 بسم الله بسم الله تحل عقد العين في الرأس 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 بسم الله تحل عقد الحسد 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 في الرأس بسم الله